2 الشهر الساعة 11:30. صرت دق له دق له، رد علي واحد. مين هو هيدا؟ حدا منهم رد علي. يعني ردوا عليك يا داعش يا النصرة؟ أكيد.